عليكم متتبعي قناة أبخندغ افيك سليم. مرحبا بكم. القناة اللي كتهتم يعني لو دومين ديال ليدروليك. كنشوف كل ما يخص هاد لو دومين، بالخصوص لو ديمونسيونمون و ليوتيليزاسيون ديال لي لوجيسيال. بحال لوجيسيال كوفاديس، اوتوكاد، ماب انفو، جلوبال مابر، ايبانيت في ليدروليك، و لي لوجيسيال ديال لاسينيسمون. دونك كاع لي لوجيسيال اللي عنده علاقة بلي بروجي ديال لو بوتابل ولا لاسينيسمون. ان شاء الله غادي نتريتيهم في سلسلات وفي دورات تكوينية في هاد لاشين. كنتمنى ان لاشين تعجبكم، وما تنساوش يعني تابوناو فيها وباش يوصلكم كل جديد، وتاكتيفيو زر الاشتراك. شكرا. بالنسبه لليوم، الحصه ديال اليوم فغادي نحاولوا نشوفوا كيفاش اننا نحسبوا la HMT ديال une station de reprise ou station de pompage ou de pompage بلو لوجيسيال ايبانيت. كاينه واحد لاستوس ساهله يعني كيفاش تخرج لا HMT د لا ستاسيون دغيا. هاد لاستوس بلا ما كنبقاو نطاطوني وندخلو ان دي بي باش نشوفو واش من HMT، ندخلو لو دي بي ونبقاو نبدلو في لي HMT حتى نلقاو لا HMT اللي كتناسبنا. كاينه واحد لاستوس ساهله. هذا يعني بالنسبه لأون ستاسيون اللي كيكون عندنا لو ديامتر ديال لا كوندويت معروف ولو دي بي اللي غنوروفو ليه معروف، يعني خصنا نعرفو لا HMT. هادي غادي نشوفوها في هذا الفيديو هذا. غادي نمشيو لإيبانيت. كنحلو إيبانيت لوجيسيال اللي معروف في ليدروليك، urbain. surtout les simulations ديال لي ريزو دو بوتابل. كنحطو مثلا لو ريزرفوار ديالنا، و كنحطو ان نو باش لوجيسيال يدور. ان اوتر نو هذا. كنحطو لا كوندويت دو ريفولمون ديالنا. هاد لو نو هذا هو لو ريزرفوار ديالنا. سي ريزرفوار. supposons هاد لو ريزرفوار مثلا غيكون لا كوت ديالو، لا كوت تروبلان ديالو هي 1000 باغ اكزومبل 2. حنا عندنا لا ستاسيون دو بومباج باغ اكزومبل غادي تروفو لي من لا كوت او هاد لو نو غادي نعطيوها مثلا لا كوت تي ان ديال الريزرفوار، مثلا supposons 998. فوالا. هذا تروبلان. هذا هو لو نو منين غنديرو الرفولمون. هذايا فين غتكون لا ستاسيون دو بومباج. supposons غنمشيو من لا كوت 915. 915. لا كوندويت دو رفولمون ديالنا كتمشي من لا ستاسيون دو بومباج حتى لو ريزرفوار. supposons لينيير ديالها 4000 4 كيلومتر باغ اكزومبل، نديرو 4000 متر. فوالا. لو ديامتر الا كنعرفوه نديرو باغ اكزومبل 110 بي في سي. 110 هو الديامتر انتيريور 93.8. هذا هو الديامتر انتيريور ديال لا كوندويت اون بي في سي بي ان 16 بي ان 16 دي ان 110. عندنا لينيير 4000 متر يعني 4 كيلومتر. هذا لو ترونسون كنديروه غير باش لو موديل يدور. كنديرو لا ليزون، كنعطيو مثلا 5 متر، وكنعطيوه نفس الديامتر د لا كوندويت اللي هو 93.8.
donc 110 PVC. فوالا. دونك دابا عندنا هذا هو، هذه هي لا ستاسيون ديالنا. دونك نسوبوزو نسميوها اس بي. دونك اس بي، وهذا سي ان ريزرفوار. دونك هذا سي لو ريزرفوار، وهذه لا اس بي ديالنا. دونك لا اس بي، دونك دابا كيفاش عندي مثلا ان دي بي بغيت نروفوليه، دونك بغيت ندير لو روفولمون ديال ان دي بي. دونك من لا ستاسيون دو بومباج حتى للريزرفوار ما عرفتش لاشيمتي. دونك لا ميثود كلاسيك هي اننا كنديرو لا ستاسيون دو بومباج وكنبداو كنطاطونيو على لاشيمتي. دونك كنبداو كل مره كنبدلو في لا كورب كاركتيرستيك ديال لا ستاسيون. دونك باش عاد كنلقاو لا ستاسيون الاتش ام تي ايكيفالون. دونك دابا سي سامبل، كنجيو هنا كندخلو في هاد لو نو. دونك كندخلو لو ديبي اللي بغينا نروفوليو، باغ اكزومبل 4 لتر سكوند، كنديرو موان 4. فوالا، موان 4 وكنسيموليو. دونك كنسيموليو. فوالا، في هاد لو نو ديال اس بي عندنا لا بريسيون هي 104.6. دونك 104.6 عندنا لا شيمتي ديالنا في هاد لو نو هي 104.6. دونك هادي هي لا شيمتي ديال لا ستاسيون. دونك باش نتاكدو، دونك فوالا، دونك هادي هي 104.6. دونك باش نتاكدو، دونك غادي نديرو نفس لو موديل. دونك فوالا، دونك هو هذا. دونك نديرو نفس لو موديل. دونك فوالا. دونك سوبوزون غادي ناسبيريو من اون كوت. دونك هذا هو سي لو ريزرفوار ديالنا، لو ار. سي لو ريزرفوار. دونك قلنا لا كوت ديالو 1002. دونك لا كوت تروبلان ديالو، هاد لا كوت عطيناها لا كوت 998. هاد لو نو ديال لا ستاسيون دو بومباج عطيناها 915. دونك وعندنا لينيير دو لا كوندويت. فوالا، de refoulement 4000. donc diamètre 93.8. donc rigosité 0,1. donc PVC جديد. donc هذه قلنا غادي نديرو لها واحد 5 متر. c'est une conduite de liaison. donc 93.8. donc كنجيبو لا ستاسيون ديالنا، donc كتاسبيري وكتروفولي. donc هذه هي لا اس بي. لا اس بي، دونك هادي نسميوها دونك لا اس بي نسميوها فيريفيكاسيون. باش دونك لا كورب كاركتيرستيك ديالها نسميوه سي. دونك لا بغيتو نشوفو حصه كيفاش نخدمو بون ستاسيون دو بومباج. دونك قلنا لا كود داسبيراسيون هي 915. فوالا، دونك هذه هي لا كود داسبيراسيون 915. دونك هنا عندنا لا كود 915. عندنا 4000 متر لينيير، دونك 93. دونك وعندنا لو تروبلان ديال الريزرفوار ديالنا. دونك فوالا، دونك هذا نحيدوه معندنا ما نديرو بيه. دونك دابا غادي نمشيو غادي ندخلو لا كورب كاركتيرستيك ديال لا ستاسيون دو بومباج. دونك نوفو كنسميوه سي، هو اللي درنا. دونك قلنا 4 لتر سكوند اش ام تي 104.62. فوالا، اون سيمول. هنا لقينا قبيله 104.62. دونك لا ستاسيون ديالنا 104.62 4 لتر سكوند. فوالا، دونك دابا نافيشيو لي دوني، افيشاج.
دونك فيزواليزاسيون فالور ديال لي زارك فوالا 4 لتر سكوند 4 لتر سكوند نفس لو ديبي اللي دايز. دونك هادي استوس باش تعرفوا. دونك ها هي نفس لا ستاسيون اش ام تي ديالها 104.6. دونك نفس لاش ام تي. دونك هذا استوس. دونك سو ني با لا بين باش كندخل لا ستاسيون ديريكت كندخلها لاش ام تي ديالها. دونك كنمشي كندير هاد لاستوس. دونك كنكري ان نو وكندخلها لو دي بي موان لو دي بي. ودونك وكنسيمولي باش كتعطيني لاش ام تي اكزاكت ديال لا ستاسيون ديالي. دونك كنتمنى يكون الفيديو عجبكم واستفدتوا منه، تبارطاجيوه مع الاصدقاء ديالكم وتابوناو في لاشين. وان شاء الله مازال غيكونوا فيديوهات اخرين. دونك في هذا الاطار ديال لي لوجيسيال عندكم شي اقتراحات ولا دي بروبوزيسيون نتريتيوهم مرحبا. دونك تخليوهم ليا في دي كومونتير، وما تنساوش الاعجاب ديال الصفحه والبارطاج مع الاصدقاء ديالكم. وشكرا. دونك مرة أخرى إن شاء الله.